في أوائل السبعينيات سلطت النتائج العلمية الضوء على قدرة مركبات الكربون الكلورية الفلورية والهالونات في تدمير الأوزون، مع ما يترتب على ذلك من آثار بيئية وصحية خطيرة. 1985 إبرام اتفاقية فيينا لحماية طبقة الأوزون واتفاق الدول الأطراف على ضرورة التعاون من أجل حماية طبقة الأوزون ووقف استنزافها. 1987 إقرار بروتوكول مونتريال بشأن المواد المستنفذة لطبقة الأوزون ودخوله حيز التنفيذ في يناير 1989. 1990 تعديل لندن، وتضمن تأسيس صندوق مؤقت متعدد الأطراف لتمويل مشروعات التحول إلى المواد الصديقة للأوزون في الدول النامية، إضافة مواد جديدة إلى قائمة المواد الخاضعة للرقابة، تغيير في مواعيد البدء في عمليات التخلص التدريجي من المواد الخاضعة للرقابة. 1992 تعديل كوبنهاجن، وتضمن تحويل الصندوق متعدد الأطراف إلى صندوق دائم، إضافة مواد كيميائية أخرى لقائمة المواد الخاضعة للرقابة، وقف إنتاج الهالونات عالمياً، وضع قيود على التجارة مع الدول التي ليست طرفاً في البروتوكول. 1997 تعديل مونتريال، استحداث نظام ترخيص استيراد وتصدير المواد المستنفذة لطبقة الأوزون، امتثال الأطراف بالمساعدة على منع التجارة غير القانونية في المواد والأجهزة المحظورة أو المقيدة. 1999 تعديل بيجين، استثناء إنتاج واستخدام بعض المواد المقيدة من أجل تلبية الاحتياجات الحرجة لبعض البلدان، إضافة مادة بروموكلور الميثان إلى المواد الخاضعة للرقابة. 2007 تنقيح بروتوكول مونتريال، وشمل تسريع الجدول الزمني للتخلص التدريجي من مركبات الهيدروكلوروفلوروكربونات 2016. تعديل كيغالي، ونص على إضافة مركبات الهيدروفلوروكربونات بدائل للمواد المستنفذة لطبقة الأوزون إلى قائمة المواد الخاضعة للرقابة بسبب مساهمتها في زيادة تركيز غازات الاحتباس الحراري. وقد ساهمت سلطنة عمان بدور فعال في كل تلك الاتفاقيات والبروتوكولات، وقدمت أيضا الكثير من الاهتمام والدعم المستمر لجهود المجتمع الدولي في مواجهة التحديات المعنية بالبيئة والشؤون المناخية وحماية طبقة الأوزون. 36 عاماً من حماية طبقة الأوزون.